هل تعتقد ان الكلمة مثل دقه الباب؟ والله شو لك بعد، كلمة احسن من دقه الباب. يعني يعني احنا نقول شلون ندق الباب تلقى الجواب، فالكلمة هل تتصورها هي مثل دقه الباب؟ نفس دقه الباب شلون يعني؟ اصل طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. انت فاهم سؤالي؟ لا والله ما طيب. احنا عندنا اثر كلمة، يعني الكلمة الطيبة صدقه. نعم. صح لو لا؟ والله والله انت خوش تسولف، والله خوش تسولف. نعم. فانا سالتك سؤال، هل تتصور ان الكلمة مثل دقه الباب؟ كلمة احسن. احسن من دقه الباب. الجلاوي والصفاوي والخرابي والفنان في عراق، في عراق. الحياة، الحياة والجاء. وبعد انت هسه شو اسمه دمرتي لي النشيد، دمرتي انت دمرتي لي النشيد، ايش سويتي بي؟ زين انت يا صف؟ الثاني. لان نتعب يعني احنا مو ترى مو بس دنباوع، ترى ورانا تصميم، مونتاج، وقت، نشر. كان معكم يونس التركي، خلوا like، متابعة، explore.